Hi guys, welcome to my channel. رجعت لكم ب une nouvelle vidéo. هو راح نشارك معكم مقتطفات من ايام الفروض اللي جازت، وان شاء الله راح نحط لكم كامل les sujets تاع الفروض اللي درناهم في المنتدى. وسمحوا لي على les commentaires اللي مانيش نجاوبكم فيهم parce que ما كانش عندي الوقت الكافي باش نجاوب عليكم كامل، سمحوا لي. ويلا نبداو في الفيديو. بديتكم بهذا المقنين تاع خويا محمد. فهنا هذو الاجزاء تاع يوم الاحد، صورت لكم هنايا العشية كي خرجنا من l'école ودرنا فروض. هنايا راح نحضر الحليب تاعي مع البريوش، راح نقطع البريوش نحطه في الطبسي. حبيت في هذا الفيديو انه نديرو كامل ب les vocaux ولا نهدر ندير audio، لذلك راح نحاول انه نهدروا ونحكوا مع بعض في هذا الفيديو. كنت نسقسيكم في المنتدى اذا درتوا فروض مازال كيف جاكم نهاركم. كنتوا تقولوا لي انه تقريبا معظمكم الاسبوع القادم ان شاء الله راح تجوزوا، يعني ان شاء الله راح تديروا الاسبوع الجاي في الفروض. احنا بديناهم هذه السمانه وما زالوا عندنا فروض deuxième، بالك احنا BEM ولا ما على باليش راح نديروا فروض deuxième، وان شاء الله ربي يوفقنا كامل ونتحصلوا على علامات مليحة. هنا راني كملت قطعه البريوش ودرته في الطبسي، وراح نحضر الحليب تاعي اللي راح نشربه. راح نفتح معكم هذا ال box ولا الباطة تاع الصبابط. هنا شرت لي ماما هذه الصندالة، ها هي كما راكم تشوفون هنا، حبيت نشاركها معاكم. شريتها لانه عندي عرس وليد خالي نهار الجمعة الجاية، يعني je sais pas وقتاش ننزل هذا الفيديو باش تعرفوا وقتاش. المهم عندي عرس وليد خالي راهو قرب بزاف، وشرت لي ماما هذه الصندالة هي تاع العراس. وهنا قستها لكم، جاية بالخيوط حتى للفوق. هذه هي الصندالة. وشريت تانيك حوايج يعني تاع العرس، ان شاء الله الا حبيتوا نصورها لكم في الفيديو الجاي نصوره لكم كامل الحوايج. وهنا ثانيك ماما شرات صبيغة تاع شعر باش دير les mèches. وهنا guys حبيت انه نبدل المحفظة تاعي، رحت بهذه تاع العام اللي فات، هي مازالوا مليحة هذا ال cartable وقريت به normal. وهنايا قررت انه نقرا وانا في الفراش parce que كان البرد في الليل وكنت نقرا في الرياضيات. لكم الوضعية الانطلاقية تاعنا فيها جزئين، وحاليا دخلنا في الهندسة، جزء الهندسة. عموما صورت لكم في المنتدى الفرد تاعنا تاع الرياضيات، وكان سهل بالنسبة لي وللجميع. أيضا عندي ملخصات فيزياء ويا ربي شرح مصطلحات تاع تاريخ وجغرافيا ومدنية. إذا تحبوا ننزل لكم في المنتدى قولوا لي تحت في les commentaires ننزله لكم، ما كاش مشكل. وهنايا مقتطف من يوم الخميس، ماما طيبت لنا كباب ولا طاجين الزيتون. وهذا هو الكباب بعد ما طاب، هاني صورته لكم. وهنايا كنت راح نستحمم، صورت لكم حوايجي اللي راح نلبسهم. صباح الخير بنات. اليوم يوم الجمعة وراح نصور لكم مش راح ندير في يوم الجمعة. كما راكم تشوفوا الدنيا كما راهي مخلطة. هنا كملت خملت la chambre وبدلت لها الفرش تاعها. وهنا ماما طيبت لنا مشوك، دوك نصور لكم كيف خرج، جابني بزاف. وهنايا ها هو المشوك اللي قلت امي. وهذا هو la vidéo تاع اليوم، نحبكم بزاف، bye.